Donc, on a la question 6. كتقول l'aluminium et le silicium sont côte à côte dans le tableau périodique. اش كيعنيو بها هو ان في لو طابلو بيريوديك عندك l'aluminium et le silicium sont côte à côte يعني واحد حدا واحد. Donc des éléments lesquels des deux matériaux a le module d'élasticité le plus élevé. Donc كما قلت لكم كما شرحت لكم بان لو موديول d'élasticité كنقصدو به لا ريجيديتي يعني الا كان عنده الا كان ان ماتيريو عنده ان موديول d'élasticité plus élevé ça veut dire هاد الماتيريو راه il est très rigide. هو فاش كنستعملوه يعني في دي travaux de construction etc. Donc pourquoi l'aluminium est conducteur électrique alors que le silicium n'est conducteur électrique qu'à très haute température expliquée. Donc la question fait deux questions. Donc la partie plutôt fait deux parties. Donc la partie l'oula قال لك lesquels des deux matériaux a le module d'élasticité le plus élevé. بالنسبة لو موديول d'élasticité راه كاين ان تابلو اللي هو كيعطيك chaque matériau de construction كيعطيك لو موديول d'élasticité ديالو اولا لا ريجيديتي ديالو اللي كتكون souvent en gigapascal. بالنسبة لا rédaction l'aluminium appartient au groupe 3 groupe des métaux. Parfois راه واخا ما كيقولش لك عطيني ما كيقولش لك مثلا الالومنيوم اش من جروب ولكن في لا ريداكسيون خصك دير لي هادشي يعني باش كتحسب اون ريبونس اللي هي صحيحه 100%. حيت ملي كتطرح عليك شي كيسيون في الماتيريو وكتجاوب انت داك الجواب يقدر انت يعني بينك وبين راسك تقول راه جاوبت صحيح الوغ كو من بعد تقدر تكتشف بان راه داك الجواب غلط. علاش؟ حيت لا ريداكسيون راه هي واحد الجزء مهم سورتو في هذا الموديول هذا. دونك خصك تقول لي اشنو كاين. دونك هنا دوالينا على لو سيليسيوم ودوالينا على l'aluminium قال لك sont côte à côte dans le tableau périodique. Tant que دوالينا على le tableau périodique, le tableau périodique اشنو فيه des groupes. Donc l'aluminium qui appartient au groupe 3. هاد le groupe 3 هو le groupe des métaux هادشي راه شرحناه. Donc tant que كاين في le groupe des métaux donc راه il est susceptible de former une liaison métallique. بالنسبة للسيليسيوم appartient au groupe de semi-conducteurs. Donc, tant qu'il appartient au groupe de semi-conducteurs, alors il est susceptible de former des liaisons covalentes. Donc, عندنا هنا le module d'élasticité de silicium كبير على le module d'élasticité d'aluminium. Donc, lequel des deux matériaux a le module d'élasticité le plus élevé. Donc, le plus élevé est le silicium. Et chaque module, chaque matériau a un module d'élasticité. Comme كاين في داك الجدول راه نخلي لكم تحت لا فيديو غادي تدخلوا ليه وغادي تشوفوا داك الجدول هو اللي فيه chaque matériau فيه السيليسيوم فيه الالومنيوم فيه شحال من ماتيريو فيه لو كلور فيه الهيليوم فيه الليثيوم chaque matériau فيه كيعطيك لو موديول d'élasticité ديالو. دونك هذا راه كيتعطى يعني ما تقدرش تعرف اولا مثلا دي ماتيريال كنخدموا بهم بزاف ديما كيتعاودوا راه بحال هاد الالومنيوم هاد السيليسيوم والكلور والصوديوم والهيدروجين هادو سو سون دي اتوم اللي هما تري فريكونت يعني ديما غادي تقدر تشوفهم. دونك من الاحسن تكون عارف انت هادو تكون عارفهم انت اللي كاع لي زاتوم اللي كيتعاودوا اولا لي ماتيريو اللي كنعاودوهم ديما بحال لو فير بحال لو بيطون بحال لو الكاوتشو راه ديما كيتعاود. ننصحكم انكم تمشيو تقراو شويه في جوجل على الكاوتشو هو راه بوليمير خصكم تقراو عليه لي بروبريتي ديالو لي تيب ديالو. دونك راه الكاوتشو راه شي حاجه مهمه تقدر يطيح عليكم شي سؤال بحال هذا على الكاوتشو. دونك جو فو كونساي d'aller chercher un peu sur les matériaux و chaque matériau لقيته ولا تعرفتوا عليه في الكور
بلا ما تكون لا كيسيون بلا حتى ما يقولها لكم سيروا سور جوجل وطابيو وقلبوا على لي بروبريتي ديالو. هادشي غيعاونكم بزاف نهار ليكزامان، حيت ليكزامان كيطيحوا دي كيسيون اللي هما ما قريتيهمش في الكور، كيعطيك شي حوايج كتقول هادشي راه كاع ما قريناه في الكور، الوغ كو هو كيعطيك دي نوسيون دو باز، ولكن انت خصك تمشي تقلب. يعني ها يقول لك في الكور مثلا ها يقول لك بان راه الكاوتشو راه ابارتيان او بوليمير، ولكن ما غاديش يعطيك لي بروبريتي ديالو. دونك انت لي بروبريتي ديالو خصك تمشي تقرا عليهم. دونك هذا اونتر بارونتيز. دونك سدينا القوس نرجعو. بالنسبه لو موديل ديلاستيسيتي لو بلو إلفي هو لو سيليسيوم اون سو بازون على داك الجدول اللي غنحط لكم ياك. بالنسبه لا بارتي الثانيه، لا بارتي الثانيه في لا كيسيون pourquoi l'aluminium est conducteur électrique alors que le silicium n'est conducteur électrique qu'à très haute température, explique. Donc بالنسبه l'aluminium est bon conducteur et sa conduction électrique baisse avec la température. بالنسبه لو سيليسيوم هو est un semi-conductor. علاش؟ حيت راه كاين هنا في الجدول لو سيليسيوم هو هذا، راه كاين في الجروب ديال لي سيمي كوندكتور هادو كاملين، راه سو سون دي سيمي كوندكتور. الجروب هادشي راه كنعاودو سي اكسبري كنعاودو باش يدخل لكم للدماغ، فهمتي؟ باش اين فوا كنعاود الحاجه شحال من مره راه هادي تحفظوها اوتوماتيكمون. Donc est un semi-conducteur et sa conductivité électrique augmente avec la température. علاش؟ حيتاش في السيليسيوم كتكون عندنا واحد l'excitation des atomes. طونك عندك واحد l'excitation des atomes، دونك راه عندك l'augmentation de la température يعني اوتوماتيكمون. نمشيو لا كيسيون 7. بالنسبه لا كيسيون 7 مهمه بزاف، اللي هي غادي تاخذوها اون طونك انفورماسيون غادي خصكم تعرفوها. كاع اون فيت كاع لي كيسيون هادو خصكم تاخذوهم اون طونك انفورماسيون بحال قريتوهم في الكور. راه غادي تلاحظوا واحد الحاجه سورتو في هاد لابارتي هادي، هو ان التيدي بحال الكور، يعني هو نيت كور. Donc la question 7. Les modules d'élasticité des céramiques sont généralement plus élevés que ceux des métaux. Ils sont plus faibles pour les polymères. De quoi déroule cette différence? قال لك بأن le module d'élasticité de céramique est généralement plus élevé. يعني كبر، يعني le module ديال les céramiques كبر من le module des métaux. Ils sont plus faibles pour les polymères. Donc ils sont يعني les polymères ils sont plus faibles au niveau de la rigidité ou bien au niveau des modules d'élasticité. حيت قلت لك ملي كندويو على le module d'élasticité donc automatiquement كندويو على la rigidité. هنا on peut conclure من هنا، باقي انا ما بديتش، دونك انا غير من لينونسي ديال التمرين كان on peut conclure que les céramiques ou les matériaux minéraux ils sont plus rigides que les métaux, ou ils sont plus rigides que les polymères. Donc les polymères ils sont moins rigides، يعني rigide عندهم la rigidité ولكن قليلة، faible، peu rigide. كنقولوا peu rigide ماشي faible. فابل كنقولوها بالنسبه لهذا وهذا كنقولوا فابل ولا بون كوندكتور ولا فابل كوندكتور، بون بوين دو ليفي الفي ولا فابل. بالنسبه لا ريجيديتي ولا لا دكتيليتي ولا لا فراجيليتي كنقولوا بو ريجيد، بو فراجيل، بو دكتيل، ولا تري ريجيد، تري دكتيل، تري فراجيل. هادشي بالنسبه لي نوتاسيون او التسميه ديال شاك بروبريتي، باش اي حاجه كتقولها خصك تقولها يعني مزيان. دونك هادو قال لك علاش. دونك انطلاقا من لا ريداكسيون اللي غنكتب لكم هنا، car l'énergie des liaisons ioniques équivalentes est supérieure à celle des liaisons métalliques et que cette dernière est supérieure à celle de liaison forte. حيتاش les liaisons ioniques équivalentes كاينين في السيراميك.
céramiques فيهم des liaisons ioniques équivalentes ou l'énergie des liaisons ioniques équivalentes est supérieure à celle des liaisons métalliques et que cette dernière est liée est supérieure à celle de liaisons faibles. Donc à quoi se déroule cette différence هو le fait ان لي ليزون اللي كيتكونوا فيهم يعني لي ليزون اللي كاينين في هادي الانرجي ديالهم كبر من الانرجي ديال لي ليزون اللي كاينين في هادي وكبر من الانرجي ديال لي ليزون اللي كاينين في هادي داكشي علاش هادي كبير من هادي كبير هادي حيت لي ليزون اللي فيهم كبر من بعضياتهم حيت هادي كيكونوا فيها دي ليزون ايونيك كوفالونت هذه كيكونوا فيها دي ليزون ميتاليك وهادو دي ليزون فيبل. دونك في ليزون فيبل راه من التسميه ديالهم غادي تقولوا لي باش عرفتي هذا الشيء راه من التسميه ديالهم راه بان فيبل راه دي ليزون فيبل دونك راه عندهم اون انرجي اللي هي فيبل. بالنسبه للانرجي دي ليزون ايونيك كوفالونت اي لي ليزون ميتاليك راه هادو معروفين لي سون تري كورونت بهكا يعني ماشي شي حاجه ما اخترعناش البارود راه هادشي كاين دونك هادشي معروف في لا سيونس دي ماتيريو دونك يقدر يشير لكم في الكور حيتاش كاينين شي حوايج ما يقدرش يقولهم لك في الكور حتى التيدي وكيعطيهم لك دونك بحال هادشي دابا غادي تعرفوه في التيدي. انا من عندي درت لكم واحد الرسم باش غادي تفهموا اكثر. عندك هنا لا ريجيديتي اولا كيتسمى لو موديل ديال لاسيسيتي دونك هنا لا ريجيديتي. بالنسبه لا ريجيديتي عندك هنا هاد لا زون هادي اللي بالكحل هاد لا زون كامله دو سيراميك هادي كامله هادي كامله دو سيراميك وهاد لا زون اللي بالخضر دو ميتاليك وهاد لا زون اللي بالاحمر راه بوليمر. كتلاحظوا بان راه كاين واحد التقاطع بين لي زون ميتاليك و لي زون ميتاليك لي زون ميتاليك اي لي زون سيراميك. دونك هاد لا زون هادي كتسمى لا زون دو recouvrement. هاد لا زون كتسمى اون زون دو ريكوفرمون هي التقاطع بين ميتاليك اي لي زون سيراميك. دونك انطلاقا من هذا الشيما هذا راه غيبان لكم بان راه لا ريجيديتي ديال لي سيراميك راه اي سون تري لي ماتيريو دو سيراميك راه سون تري ريجيد بارابور ديال الميتاليك بارابور ديال البوليمر حيت هذه هي اللي قريبه من لا ريجيديتي من هذا. دونك السيراميك هي لي بلو ريجيد على الاخرين. دونك هذا راه تقدروا تلقاوه حتى في التمارين ولا في الكور بعدا محال واش تلقاوه. المهم في التمارين تقدروا تلقاو هاد لاكوب. دونك بقات لينا لا كيسيون 8 وغادي نديروها يعني شفويا باش ما نطولوش في الفيديو راه طوال شويه. Donc, à température et pression nulle, il existe des forces d'attraction entre atomes de même nature qui sont suffisantes pour assurer la cohérence de l'édifice cristallin. بالنسبة لهاد pour assurer la cohérence اشنا هي هاد la cohérence باش نشرح لكم quelques notions انا ما غاديش تفهموهم. il existe des forces d'attraction. كتكون des forces d'attraction هما مثلا ملي كتكون عندك واحد لاتوم هكا ولا لاتوم هكا دونك كتكون عندك واحد لا فورس دو تراكسيون. اش كتقول لها بالفرنسي اون ما عرفتش التجاذب ولا التجاذب يعني هذا يعني اتراكت هاد لاتوم وهذا il اتراكت هاد لاتوم هادي. دونك entre atomes de même nature خاص يكونوا de même nature qui sont suffisants pour assurer la cohérence. اشنا هي la cohérence la cohésion par exemple la cohésion غادي تقراو بالانرجي دو كويزيون pour assurer la cohésion. شكون اللي كي assurer لينا هاد لا كويزيون هي l'énergie de cohésion. اشنا هي l'énergie de cohésion. l'énergie de cohésion هي l'énergie minimum dont il faut disposer هاد l'atome هذا اللي خص تكون عند هاد l'atome pour dissocier les atomes qui la composent et les éloigner suffisamment les unes des autres pour qu'ils ne soient plus en interaction. يعني هاد l'énergie de cohésion
هي الانرجي اللي خاص تكون عند لاتوم باش تقدر انها تبعد على لاتوم اللي الاخرى، يعني الانرجي اللي خاصها تكون عند هادي باش تقدر تبعد على هادي بواحد لا ديستونس اللي هي كبيره سوفيزامون، يعني اللي تكون واحد لا ديستونس اللي هي كبيره باش ما يكونوش اون انتراكسيون، باش ما يكونوش، يعني الهدف من هاد الانرجي دو كويزيون باش ما تبعد هاد لي زاتوم باش ما يكونوش اون انتراكسيون. دونك هذا هو الهدف من هاد لا كويزيون او لا من هاد الانرجي دو كويزيون، يعني تقدروا تلقاو الانرجي دو كويزيون راه سي ça. Donc on peut également observer que les cristaux sont des corps relativement difficiles à comprimer, ce qui traduit la présence des forces de répulsion. شنو هي la force de répulsion؟ هي بالعربية هي التنافر qui ne deviennent importantes qu'à courte distance. هكاك بالنسبة كنا دوينا على l'énergie de cohésion. L'énergie de cohésion devient importante في les grandes distances. قلت لكم بأن لا كويزيون كتخلي لنا دوز اتوم يبعدوا على بعضياتهم بزاف، يعني تكون في عندهم واحد لا ديستانس كبيره. كونتريرمون بالنسبه لا فورس دو ريبولسيون دو ريبولسيون، هاد لا فورس هادي كيما شفتوا نتوما ملي كتكون عندنا اون فورس كتولي عندنا واحد لينيرجي. دونك هاد لا فورس دو ريبولسيون كتعطينا واحد لينيرجي دو ريبولسيون اللي هي لامبورطونس ديالها كتكون امبورطون في لي كور ديستانس، يعني ملي كيكونوا عندنا دوز اتوم قراب بزاف عاد كتنشأ لنا هاد لينيرجي هادي. L'énergie d'interaction des atomes dans les cristals résulte de ces deux effets et est représentée par les courbes de Lennard-Jones selon le type de liaison comme suit. Les deux effets, les deux effets les les forces de répulsion et les forces d'attraction. Les forces de répulsion qui ont l'énergie de répulsion et les forces d'attraction qui ont l'énergie d'attraction. بالنسبه لهاد الجدول، هاد الرسم هذا غادي نشرحوه مزيان. بالنسبه لهاد الرسم كيعطينا لا ديستانس وكيعطينا هنا لانتونسيتي. هاد او هادي راه كتعني لانتونسيتي. دونك نقراو هاد الشيما. بالنسبه لهنا كيعطيك لي ليزون سكوندير، هنا كيعطيك لي ليزون ايونو كوفالونت، هنا بالنسبه لهنا كيعطيك لي ليزون ميتاليك. دونك بالنسبه لهاد البلاصه هادي اللي هي ديال لا ديستانس، دونك كيما كتشوفوا هنا في لي ديستانس، هاد لا ديستانس هادي صغيره، هاد لا ديستانس كبيره، هاد لا ديستانس شويه ان بو بري كبيره. دونك بالنسبه لهاد لا ديستانس هادي راه كيكونوا مثلا في لي ليزون سكوندير، كيكونوا لي ديستانس بين لي زاتوم اللي كيفورم او بيان كي سوسيبتيبل دو فورمي دي ليزون سكوندير، راه لي ديستانس كيكونوا قليله، كتكون لي ديستانس قليله. بالنسبه لهادو لي ليزون ميتاليك راه كيكونوا لا ديستانس بيناتهم كبيره بزاف. بالنسبه لهاد لي ليزون هادي لا باردون، هادي ماشي ميتاليك، هادي ليزون ايونو كوفالونت يعني لي ليزون ايونيك او لي ليزون كوفالونت كتكون لا ديستانس بيناتهم يعني كبيره. بالنسبه لي ليزون ميتاليك ان بو بري كبيره. دونك لا كيسيون ديالنا اشنا هي؟ دونك نتمنى تكونوا فهمتوا شويه هذا، ولكن غادي منين نجاوبوا على هذا غادي تزيدوا تفهموا. donner à partir de ces courbes une interprétation comparative des trois grands types de liaisons. دونك غادي نديروا واحد لا كومباريزون بالنسبه لا ليزون ايونو كوفالونت. ها هي لا ليزون ايونو كوفالونت، دونك هي هذه باش ما نتلفوش هاد الزرقاء. هادي ليزون ايونو كوفالونت او لا لي ليزون ايونيك اي كوفالونت sont plus intenses. علاش plus intenses؟ حيتاش كما كتشوفوا U1 هي اللي كبيره، هي U1 شتيها، U1 كبر من U2 كبر من U3. دونك هي اللي كبيره حيتاش كنتعاملوا هنا بلا فالور ابسولو. دونك U1 كبر ليا من U2 كبر ليا من U3.
دونك هنا كنتعاملوا بلا فالور ابسولي. دونك يو 1 كبر من يو 2 كبر من يو 3. دونك يعني هذا لي ليزون ايونيك ايكوفالونت هي بلو انتونس من لي ليزون ميتاليك ومن لي ليزون ايونيك secondaire. Donc هذه هي la comparaison au niveau de l'intensité ديال les liaisons. Les liaisons ionicovalentes هي plus intense من هذه اللي هي ديال les liaisons métalliques ومن هذه اللي هي les liaisons secondaires. بالنسبة au niveau ديال la distance. بالنسبة ل la distance كتعطينا le compactage أو لا واش ils sont compact أو لا. بالنسبة لي ليزون اللي كيكون عندهم لا ديستانس صغيرة راه ils sont plus compacts. Donc بالنسبة لي ليزون métalliques sont les plus compacts car D2 عندك D2 le plus faible. بالنسبة لي liaisons faibles, les liaisons faibles sont peu énergétiques. عندك U3 faible et peu compact. علاش؟ حيتاش peu compact حيتاش عندك la distance le plus grande. à la distance le plus grande حيتاش هي la distance دونك هي اللي كبيرة. دونك إلا كانت la distance كبيرة دونك هي من هنا لهنا. دونك هذه D3 هي اللي كبيرة و D2 هي اللي صغيرة. دونك إلا كانت لا ديستانس كبيرة كندويو على peu compact كتكون peu compact. ولكن إلا عندك لا ديستانس صغيرة كنقولو إلي بلو compact يعني هي اللي compact. بحال هذا المثال هذا ديال ليزون ميتاليك راه إلي بلو compact. بالنسبة ل ليزون فaible ولا secondaire هي le peu compact. علاش؟ حيتاش عندها لا ديستانس كبيره. هذا او نيفو دو كومباكتاج او نيفو ديال لا ديستانس. نعاودو نرجعو او نيفو ديال لانتونسيتي. قلنا بان U1 كبر من U2 كبر من U3. دونك U1 هي اللي فaible au niveau de l'intensité او pardon U3 هي اللي faible و U1 هي اللي كبيره. دونك U1 هي اللي كبيرة. دونك كنقولو il est plus intense que les autres. بالنسبة ل l'intensité كيما لا ديستانس كتعطينا لا compact كتورينا واش il est compact أو لا peu compact. هاد l'intensité كتورينا واش il est énergétique ولا peu énergétique. بالنسبة إلا كان عندك l'intensité elle est faible كنقولوا بان راه il est peu énergétique. او الا عندك لانتونسيتي الي غراند يعني كبيره il est plus intense كنقولوا بان راه عندها واحد الانرجي كبيره. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا لي نوسيون ديال هاد الشيما. اللي ما فهمش يخلي لي كومونتير او لي كونتاكتيني في لي ريزو سوسيو. نبقى نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله والسلام عليكم.